بحبك. تعالي هنا يا كرم. ايه الاصطباح العسل دي؟ بحبك. ايه الجو التركي ده؟ تحبيني؟ انا كمان بحبك. انما ايه جو الفطار ده؟ ها؟ انت عارفه كويس ان انا ما بفطرش. بلعب بجد بقى. صباح العسل. تعالى هنا. اوف. كرامة، انت عارفة غلاوتك عندي صح؟ وعارفة انا بحبك قد ايه. عشان كده اي حاجة انا عملتها قبل كده او هعملها عايزك تبقي عارفة كويس قوي ان مش قصدي بيها اني اضايقك. ما تخافيش، مفيش حاجة تقلق ولا توتر. انا يعني ايه، حسيت اني عايز اقول لك الكلمتين دول. احنا صحيح في سوء مزاج، انما في الحقيقة مفيش حاجة بنعملها على كيفنا. اوقات كتير بنعمل حاجات غصب عننا، يعني عشان المركب تمشي والمصالح بتتصالح. يتوب علينا ربنا. انا عاوزه اعرف ايه اللي بيحصل في البيت ده. انا بقيت حاسه كده ان انا عايشه في سيرك. في ايه يا مطر؟ ما تصطبحي وتقولي يا صبح. صبح؟ وانا ما بشوفكش بالليل غير متلقح هنا على السرير، وما انتش دريان بنفسك وما بسمعش غير شخيرك. وعايزانا فوق عشان ايه بقى ان شاء الله؟ كنت هشوف ايه يا حسره. انت ناوي تتجوز عليا يا براءه؟ وانت يهمك في ايه يعني؟ هتعملي لي بقى فيها غيرانه ومش عايزه جوزك يتجوز عليك يا اختي؟ اسمع يا براءه، انا ابويا سماني مطره عشان ارطب على قلوب الناس اللي حواليا، ومن يوميها وانا بستحمل كتير وبخزن زي اجدعها جمل بتربيه عندك. بس يوم بقى ما هتجيب لي ضره وتخليني على ذمتك، هتلاقي مطره تانية خالص غير اللي كنت تعرفها. مطره مصحوبه برعد وبرق يقلب حياتك عليها واطيها. فاهمني؟ انت بتهددينا يا مطره؟ يكون في معلومك انا لغايه دلوقتي ماشي في سكه تراضي ما بيننا عشان عظم التربه، ها؟ انما انا لو حطيتك في دماغي يا مطره هشيلك من على وش الارض، هعلقك كده بين السماء والارض، هخليكي تتمني الموت وما تطلهوش. وعايزك تطمني قوي. انا مش هتجوز عليكي، مش عشان ميت في دباديبك ولا عاشق سواد عيونك، لا، عشان انت قرفتيني من جنس الحريم كله. بس ابوك ناوي يعملها. ابويا ايه؟ هتجوزها. تتجوز مين يا حاج؟ انت مش لسه قايل ان انت قريت ان هي عين الحكومه؟ عايز تتجوزها؟ انت عايز تجنني ولا ايه؟ ده بدل ما تقول لي روح تويها وارميها في اي صفيحه زباله واخلص منها. مش بقول لك هتفضل طول عمرك غشيم؟ ياض افهم، بيتي دي الحكومه زرعتها في بيتي، يعني تعدوا حرمتي ودهسوا فرشتي. أعد انا كل ده بقى؟ لا، تعدي ازاي؟ ده انت لازم تكافئها على مجهوداتها العظيمه وتتجوزها وتعمل لها احلى فرح في الدنيا. بقول لك يا حاج، ما تعزم الحكومه كمان بالمره. وربنا فكره ما خطرتش على بالي ياض. انت عايز تشيلنا يا حاج؟
عايز تشلني؟ يا ابني الهداوة افهم، الجوازة دي أكبر كف للحكومة. بقول لك يا حاج، مبروم على مبروم ما بيلفش، وانت عارف ان انا صايع ومدقدق. قول ان البت عجباك واكله لك مخك. من ناحية عجباني عجباني، إنما بقى واكلة مخي ليه زيادة حبتين. بجوازي منها هبقى قطعت أي حبل موصول بينها وبين الواد الظابط ده. إنما لو قتلتها يا معلم، أول واحد هيلبسها أنا، وده اللي هما مستنيينه. عاوز نصيحة أبوك، اوعى تسيب عظمة وراك، لأن هتلاقي كلاب كتير تحوم حواليها وتجيبك بيها، ودي غلطة أي واحد بياخد اللحم ويرمي العظم.